السلام عليكم، انا خالد درغام، طالب في كلية طب اسنان، وجاي النهارده اقول لكم تعملوا ايه بعد اضافة الجيولوجيا. ياما وقعنا في الطريق ونقوم، لا حزن كان بيدوم ولا جرح بيطول. طبعا كلنا سمعنا القرار الرسمي اللي طلع امبارح، وهو ان الجيولوجيا هتضاف للاحياء وهترجع، ويبقى الاحياء عبارة عن الخمس فصول: دعامة وحركة، هرمونات، تكاثر، دي ان ايه وار ان ايه، وهيزودوا عليهم فصل اسمه الاحياء وعلوم الارض. طبعا هو خبر غريب شوية، والوقت بتاعه مش مناسب، لان المفروض كان الكلام ده يبقى في اول السنة عشان حتى الطلبة تبقى مستعدة وعارفة هي هتذاكر ايه، ولكن ده اللي حصل. فاحنا لازم نتأقلم ولازم نعود نفسنا ان احنا نتأقلم بسرعة. اتمنى يا جماعة ما تلتفتوش لكلام الوزارة الا لما يكون كلام رسمي زي اللي احنا بنعمله دلوقتي. فعشان كده تابعوا القناة اول باول، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، ما تتشتتوش كتير، عشان طول ما انتوا في ثانوية عامة هيطلع اخبار كل شوية وهتلاقوا تشتت كبير، فما تتابعوش قوي الحاجات دي عشان ما تتشتتوش. طيب هنعمل ايه؟ هناخد مع الجيو ماجد ولا مع الجوهري ولا هنعمل ايه بالظبط؟ انا وجهة نظري ان انتوا تاخدوا مع دكتور احمد الجوهري او دكتور محمد ايمن، زي ما كنت قلت لكم في فيديو المدرسين الاونلاين احسن المدرسين. والمدرسين اللي كنت باخد معاهم هتلاقوه موجود في الاي وهتلاقوه موجود في القناه. خشوا على القناه وما تنسوش زي ما قلت لكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم الاشعارات اول باول. فانا شايف ان انتوا تشتركوا مع دكتور احمد الجوهري او دكتور محمد ايمن، لان الجيولوجيا اتضافت على الاحياء. الجيولوجيا ما بقتش ماده منفصله، هي بقت فصل موجود في الاحياء. فانتوا لما تشتركوا مع دكتور احمد الجوهري او دكتور محمد ايمن او اي حد من اللي قلتهم في الاحياء، ولكن هم دول الافضل، هتقدروا تخلصوا الفصول بتاعه الاحياء، ولما تيجوا على الجيولوجيا تقدروا ساعتها تشتركوا مع جيو ماجد. انا شايف ان ده انسب قرار. طيب ازاي وليه؟ ازاي؟ زي ما قلت لكم هتشتركوا لو انتوا عايزين اونلاين يعني او منصات، فانتوا هتشتركوا مع دكتور احمد الجوهري او محمد ايمن وهتكملوا معاهم لحد ما تخلصوا منهج الاحياء. هتيجوا على اخر فصل اللي هو فصل الاحياء وعلوم الارض، ده تشتركوه مع جيو ماجد، لان المنصات بيكون نظامها اشتراك بالفصول، يعني عندهم اشتراك بالفصول واشتراك بالشهور واشتراك الترم. فانتوا هتشتركوا في الشهر اللي جيو ماجد هيشرح فيه الفصل ده، تقدروا تشتركوا معاه. انا شايف ان ده انسب قرار، لو انا كنت مكانكم كنت هعمل كده. وباقي الفصول زي ما قلت لكم مع مدرس احياء او دكتور في الاحياء. وطبعا انتوا عارفين ان هم نقصوا لكم حاجات، تقريبا شالوا الدعامه الفسيولوجيه وخلوها اول فصل فيه دعامه تركيبيه فقط، وشالوا لكم كذا حاجه كده في الاجزاء بتاعه المنهج، وتبقى حاجات بسيطه مش حاجات كبيره. ولكن اهم حاجه زي ما قلت لكم ان انتوا ما تشتتوش نفسكم. انا هدفي من الفيديو ده اقول لكم ما تشتتوش نفسكم يا جماعه. انتوا دفعه بادئه برضو باخبار كتير قوي، وبادئه بتخفيف مواد وكلام من ده كله. هتلاقوا كميه اشاعات هتطلع على مدار السنه، ما تصدقوش اي حاجه، ما تجروش ورا اي حاجه. لو في اي حاجه رسميه هتلاقيني طالع بقولها زي ما انا بقول لكم دلوقتي. اي حاجه رسميه هتلاقوني قلتها لكم على طول، لكن مش اي حاجه نسمعها من مواقع او من اي حاجه موجوده على جوجل او على يوتيوب نسمعها ونصدقها ونزعل ونعيط ونكتئب. عادي جدا، فيها ايه؟ فصل اتضاف في الاحياء، فصل اكيد هتلاقيه صغير مش هيبقى كبير، وهتلاقيه معليهوش اسئله كتير في الامتحان لانه لسه جديد. فيا جماعه ما تقلقوش، الاحياء اصلا كبيره، فالفصل ده مش هيأثر معاكم، مش هيجي عليه اسئله كتير، بس لازم نذاكره كويس برضه عشان ما نفرطش في اي درجه. ولكن الموضوع بسيط، ما تكبروش المواضيع. اتمنى من اللي بيسمعني دلوقتي برضو يركزوا، لان انا وانا في ثانويه عامه كنت بشوف جروبات الفيس بتاعت المدرسين العيال بتصيح على اي حاجه. فما تصدقوش اي حاجه يا جماعه، هدوا نفسكم، الموضوع بسيط جدا، اسهل مما تتخيلوا. عادي جدا ان هم ضافوا فصل، مش فارقه معانا اي حاجه، يضيفوا اللي يضيفوه، يشيلوا اللي يشيلوه، احنا كده كده هنجيب مجموع. فشدوا حيلكم، عايزكم تجمدوا كده. ولو حد عنده اي سؤال او اي استفسار اكتبوا لي في الكومنتات. عملت فيديو كتب خارجيه وفيديو للمدرسين وفيديو نعمل ايه الفتره دي ونصايح شهر 9، وعملت فيديوهات كتير. فخشوا على القناه شوفوها واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. وما تنسوش تحطوا اللايك لان اللايك بيفرق جدا، وما تنسوش تشيروا الفيديو في كل مكان. وده كان فيديو النهارده، سلام. ياما وقعنا في الطريق ونقوم، لا حزن كان بيدوم ولا جرح بيطول.